واليوم باش نبدا لكم ب des plantes artificielles، des plantes décoratives. نبدا لكم بال olivier المزيانه هذه. شوفوا لي مضخمها يا جماعه، شوفوا لي مبنزينها كمليانه معبيه كبيره، imposante، 65 centimètres la hauteur نتاعها، وال pot نتاع ال diamètre نتاع ال pot 28 centimètres. ال tronc نتاعها naturel، هذايا راهو نتاع olivier naturel يا جماعه. تقتل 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 تقتل، كبيرة مليانه. شوفوا كعبات l'olive، شوفوا la couleur. خليني نوريكم les détails. شوفوا la dégradation نتاع ال couleur في كعبات l'olive. شوفوا ال détail هوني، زعما ميزالو كيف طلعوا. تقتل تقتل تقتل. شوفوا ما شاء الله قداش فيها من عرف. le tronc يفتق، تفرجوا، magnifique. Le pot، alors là، extraordinaire. La couleur محلاها في ال doré كموشتي ريتو. شوفوا décoration ب les pierres، magnifique olivier باش تتباع à 190 دينار. توا باش نوريكم deux magnifiques orchidées، deux couleurs différentes، عندهم le même pot céramique هكا في ال doré. نبدا لكم بال violet خاطر اتفتق. donc فيها deux tiges d'orchidée في ال violet. شوفوا la dégradation، واحدة غامقه واحدة افتح، effet naturel. تفرجوا ما بينهم منك على ال velours ال feuilles نتاعها. شوفوا لك ال détail، ما ندوخ تدوخ. شوفوا les feuilles، les racines، le pot 25 centimètres diamètre نتاعو، وهي la hauteur نتاعها هكا 55 سنتيمتر. راهو l'orchidée ديما تنجموا تخليوهم يا هكا مستقيمين، sinon هكا. يعني عطيتكم 55 سنتيمتر وهي مايلة هكا، زوز نجموا هكا تردوهم مستويين. عرفتوا انتوما شنو تحبوا. magnifique ياسر محليها، باش تتباع 150 دينار. deuxième orchidée، شوفوا لي امان ال rappel نتاع l'orchidée مع ال pot et tout، خاطر هذا doré وهنا فما touche نتاع jaune. شوفوا لي مبنها طالعه، en plus كبيره، فيها 3 tiges كبار وفيها deux tiges صغار منا ومنا. هذه alors là فرصة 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 كبيره، راهي imposante، 56 centimètres la hauteur نتاعها. شوفوا لي مبنها يا جماعه، هذه في salle de bain ولا في cuisine ولا على table à manger، وين ما تحبوا انتوما، تدوخ. شوفوا l'effet naturel، محلاها محلاها ب les feuilles هكا زايدين فيها شطر، كيف كيف décoration pierre، باش تتباع à 150 دينار. Une autre magnifique couleur، اللي يحب هكا في ال vert، شوفوا لي مبنها قديش original. اللي عنده هكا meuble في ال vert يحب يعمل rappel، اللي عنده un mur في ال vert اللي هو ياسر tendance في ال meuble وفي l'habillement نتاع les murs وكل. donc ياسر تقتلوا. la salle de bain في ال vert زاد تطلع معاها على الاخر. donc orchidée تفتق، deux tiges هكا، هذيك tige وهذايا الثاني، محليها، 50 centimètres la hauteur. راهي هكا ماهيش مستويه، تنجمو تسويوها هكا تولي لكم اطول. donc ال pot ياسر يدوخ، ال toucher نتاعو mat هكا، محليه محليه محليه. donc هذه سومها très intéressant، 120 دينار.